تصدق ماذا وجد هؤلاء الأشخاص في منازلهم. الحديقة هي مكان رائع وجميل، ولكنها أيضاً قد تكون مأوى للأشياء الغريبة، وفي هذا الفيديو سنعرض مجموعة من الأشياء الغريبة التي تم العثور عليها من قبيل الصدفة في حدائق بعض المنازل. أشياء غريبة عثر عليها مدفونة بحدائق المنازل. عظام بشرية عمرها 1000 سنة. خلال عام 2014 كان رجل يقوم بتصميم مشروع مناظر طبيعية، وأثناء ذلك اكتشف ما بدا أنه عظام بشرية، ولكنه كان غير واضح بسبب حالته. وبعد الفحص الطبي تم تحديد أنهم عظام بشرية من الأمريكيين الأصليين الذين يعود تاريخهم إلى 1000 عام. مأوى للقنابل. بعد شراء منزل في ولاية كاليفورنيا، اكتشفا زوجين مأوى متداعي في الحديقة الخلفية لمنزلهما، والأغرب أنهم وجدوا أن هذا المأوى الذي شيد في العام 1961 أثناء الحرب الباردة لا يزال ممتلئ بالذخائر، وقد كان هذا تقريبا مثل كبسولة الزمن العملاقة الممتلئة بمنتجات من الستينيات. هيكل عظمي لحيوان مستودع. وجد رجل عظمة غامضة أثناء ترميم بركته في هايد بارك بنيويورك، وبعد أن فحصها اختصاصي عرف على الفور أنها عظم أحفوري قديم يدعى المستودع، وقام بالتنقيب في المكان عن المزيد، وأسفر الأمر عن اكتشاف أكثر من 90 من عظام المستودع، بما في ذلك الجمجمة التي بدأت في تشكيل هيكل عظمي الذي سيكون نقطة محورية لمتحف جديد. كرة مدفع. كان رجل يقوم بحفر بركة أسماك جديدة في حديقة حضرية، وأثناء ذلك عثر على كرة مدفع، وبعد البحث في المنطقة تم اكتشاف أن منزله كان على قمة خط دفاعي من معركة نيو أورليانز، وهكذا اتضح أن كرة المدفع التي وجدها كانت من حرب في عام 1812. 10 ملايين دولار من عملات القرن التاسع عشر. في عام 2013 كان زوجان في نيفادا يأخذان جولة في ممتلكاتهما، ثم لاحظا وجود صندوق صدئ يخرج من الأرض، وبعد أخذه إلى المنزل أدركوا أنهم كانوا 20 قطعة ذهبية من الذهب من تسعينيات القرن التاسع عشر. عادوا مرة أخرى نفس المكان واكتشفوا 7 عبوات أخرى بلغت قيمتها الإسمية 27,980 دولار، واليوم تقدر قيمة هذه المجموعة من العملات بمبلغ 10 ملايين دولار، وهي أكبر مجموعة من العملات المعدنية التي تم اكتشافها في الوقت الحالي. عظام ديناصور حقيقي. تم اكتشاف عظام ديناصور عمرها 250 مليون سنة، بينما كان رجل يبني سياجا في حديقته الخلفية في عام 1997، وقد قام الرجل المذكور بالفعل بتخزين العظم في سقيفته لمدة 16 سنة قبل أن يتم اكتشافه وفحصه في عام 2013. حفرية اللحوت وزنه 450 كيلوغرام. في عام 1978 اكتشف صبي شيئا يخرج من الأرض به علامات عليه وشكله غريب، وبمساعدة بعض الأصدقاء وباستخدام جذوع الأشجار تمكنوا من اكتشاف الحفرية الضخمة. في البداية لم يهتم أحد باكتشافه وظنوا أنه غير مهم، ولكن بعد أكثر من 30 سنة فحصه أحد الخبراء وقال أنه عظم الفك والجمجمة لحوت باليني من عمر 14 إلى 16 مليون سنة. مقبرة من القرن الثامن عشر. عند تجديد حديقة وحفر حفرة لحوض السباحة، اكتشف رجل 13 صندوقا بهم بقايا بشرية تعود إلى مقبرة تاريخية يرجع تاريخها إلى القرن الثامن عشر. صندوق لكنز. في عام 2007 اكتشف رجل بالنمسا صندوقا مليء بالكنوز القديمة التي تضمنت أكثر من 200 خاتم وزخارف وأطباق وأشياء مرصعة باللؤلؤ. في البداية لم يكن على دراية بقيمتها حتى نشر الصور على الإنترنت، واطلع الجميع على قيمتها المدهشة، والصندوق الآن يقع في متحف نمساوي.